فهاد الأيام كاينين ناس في المغرب كيحضروا لواحد من أعظم الرحلات في حياتهم، رحلة الحج. مبروك عليك الحج يا حاج، وعقبال لينا نزوروا بيت الله. في كل عام يستعد وفد من المغاربة الأطهار لرحلة الحج المباركة. رحلة الحج سنين وهما كيتسناو هاد اللحظة، وها هي قربات تحقق. ماشي غير سفر، ولكن دعاء، دموع وفرحة ممزوجة بالحنين. من تجهيز الشنطة حتى اللحظة الوداع، كل تفصيلة فيها إحساس كبير. هاد الرحلة كتبدا من القلب قبل ما تبدا من المطار. الحمد لله اللي بلغني هذا النهار. يا ربي تسهل طريقي وتقبل حجتي. السي الحاج، صافي سديتي بكري اليوم؟ صافي السي مصطفى، اليوم ماشي ديال البيع والشراء، اليوم ديال الوداع. واش هادشي كافي الحاجه؟ ال passeport وال ticket راهم هنا. آه، تبارك الله. شوف غير الحوايج البيضين واش استفتيهم مزيان. اعطيني الفاليزا ابا، خليها عليا. الله يرضي عليك وليدي، كبرتي ووليتي راجل. ولدي، الا مشيتي الحج ما تنسانيش من الدعاء. علاش ننسى؟ كيما انت اول دعوه غادي ندير. الله يرضي عليك ويرجعك ليا سالم. بسلامه يما، غنتوحشك بزاف. الله يتقبل الحج ديالك ويغفر لك. طريق السلامة الحاج. اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا بكل جديد. إلى اللقاء.